لقطة توضح أن الحكم أطلق صافرة سارقة القرن. اللي طاح لو طاح، لو اللاعب غشى او فقد الوعي. واش بدينا في السرقات ومازال ما بدا العام؟ كيف انت كحكم؟ انا هذا الماتش قلت لكم راه والله ما تفرجت فيه كامل، بقيت كندخل ونخرج حيت ما عجبنيش، عيني ما ضراتني. كان الماتش عيان، هو en général الماتش كان عيان، خلي عليا التحكيم ولا ماشي تحكيم، ال rythme ديال الماتش كان طايح، لا من جهة البارسا لا من جهة مايوركا، بجوجهم كان ال rythme طايح. وهذا الشيء كنتفهموه حيت اول ماتش ديال لا ليغا، اللعابه يلاه راجعين من الصيف، مازال ما واخدينش واحد ال volume de jeu وجراو وتريناو ويقدروا يديروا les efforts مورا effort. ولكن راه اصلا هذه هي لا ليغا، والماتشات ديال اللي كيتلعبوا عند مايوركا في تيرانهم تيكونوا بحال هكا، واخا يكون ال rythme déjà كاين. كاع الماتشات اللي تيكونوا في عند مايوركا في تيرانهم، عند شكون اخر، الافيس في تيرانهم، لاس بالماس في تيرانهم، تيكون هكا الرمله، تيكون الغيس، ما كاينش بالون، كاين غير العفيط ولا ربيط الصداع والجمهور كيغوت، كيكون غير هادشي. هذا هو ال rythme في لا ليغا في الماتشات برا، هو هذا. لو باش نكونوا واقعيين الدراري، خليه واش مترينين ولا ما مترينينش، خليه هذا هو ال niveau. لو اللاعب غشى. هذاك الشيء بنادم بزاف تي préférer البريمير ليغ على لا ليغا. انا كنتفهم هذوك اللي تيقول لك البريمير ليغ راه احسن من.